오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵옵옵옵 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵옵옵옵 오빤 강남스타일. 정숙해 보이지만 شو صاير داير بالسكوتش بكم تخيلوا علينا انت وصاحبتك اللي رايحة في ليلة والذئب. ورا الذئب؟ واش نتايا واش دايما تدخل ما بين الطفر واللحم؟ يا تسارة يا بالك نصفق لك في وجهك، تحسبي شغل حلو لك العينتي بزاف على بالك. Tonton Alilou, t'as vraiment exagéré. تهضروا على l'Algérie كي عايشه فيها l'Algérie تهضري عليها. ما فهمتش انا ضك في هذه الدار وفي هذه الحياة، انا حياتي كيف خلاص، انا حياتي بيت كي الناس ما عنديش في هذه الدار. ندم يحب يتزوج يحب يدير الدار. خديجة ولا لا لا ال social باباك من 80 20 ما طاولوش يعطيوني لي انايا. هاك شو باباك هو يعيط عمره طويل. الو oui واش كاين فما؟ كيف بابا؟ هاي مليحة في حمام المسخوطين انت والعجوزه. حمام المسكوطين. كيف؟ شكون هو جاي؟ وليد عمي. سلام عليكم الحباب، سلام عليكم، سلام عليكم الحباب، سلام عليكم. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طولتوا علينا يا سيادي مرحبا، جبتوا معاكم البشارة والنوبة. طبا ما فرزوش وجبنا الطلبة، شحال من زيارة نبقى موقوفة. طبا ما فرزوش. ود عمي عليلو، ود عمي عليلو. وشو صاير يا كيف سحلول لاباس جوز قهوة صاحبي. ود عمي عليلو مازلت هنا جوز تعشك حاجة تبات مش عارف. ود عمي كي كار تاع الربعه وكي كار تاع الستة، روح تلحق تخلع في الكار تاع الربعه. ان شاء الله يكون فهم روحه وراح. صامت بزاف غلقت له في وجهه، ما كان وليد عميني والو، صامت بزاف نعرفو ناي. طب يا بربي يا في عمي هذا مليح. كيف يا سحنون؟ شكون حلك الباب سحنون؟ والله لا ياسمين مسكينه حلت لي الباب. هذاك السحنون تقول بيبيرو، كنت نستنى غير في نسر يدخل موراه. إذ كنت في مأزق أو كنت في حيرة أبدا فلا تقلق، بانشو لديه الحل. أنا جدة بغى تسميني قردون وجدي بغى يسميني سحنون. أنا في الحقيقة والله لا كنت باغي قرنون. جيت من مكسيك سحنون. لا لا جيت من الدار. شوف وانت تروح اليوم ان شاء الله باذن الله يا ربي يحم بابك. ان شاء الله بربي راني رايح نريح شوية بزاف. صامت بزاف. شو سحنون؟ كاين كار تاع الستة وكار تاع الربعه، فاهم؟ وتاخذ رايح في الكار تاع الربعه تجيبها فارغة تنخلع. زيد لك تروح راقد دير الرود بالنامات. وليد عمي على بالي بلي جيت من البعيد وراك عيان وعطشان حاك شربح. اما ثاني جيت من القريب واني عطشان مخك يحبس. كيف سحنون؟ سحنونك خدام. والله بغيت نخدم قهواجي ومن بعد كي رحت عند القهواجي باه نقول له خدمني قهواجي ما خدمنيش سما مانيش خدام. هو شد في خدمتك هي الصح يا سحنون، يكذب عليك الكاذب. قول لي نقول لك احد ذوق المرار، المرار والميزيريه لو كان ما تشوفش في خدمتك. بس خربينا سكسيني انا نقول لك عليلو يعطيك الصحيح. انا رويت من الدنيا هذه، رويت وصرا فيا الباطل ومخك يحبس. تشرب شوية ولا نجيب لك ال bouchon اللي شينا فيها القراءة، تربح ال guidon وتربح بيسيكلات تديك تجري لداركم. بيسكلات قال ما ولد عمي عليلو. سانزيا قديم بزاف على بالك. اني لهنا، اني لهنا ما كاني وليد عميني والو. حتماتو الفاميليا، واحد حتماتو الدنيا وهذا حتماتو الفاميليا. ايوه شافك ربي بقاسم. قالت لي بقاسم. هيا بدا طيح بالخاتم اللي بعثه لي معاك سيد احمد من فرنسا. خاتم كيسموه وين يسكن؟ الخاتم اللي بعثه لي سيد احمد من فرنسا. ايه ولا دوك فهم، حبيتو تسحروني. ما كفاش هو 7 سنين ونص هو شايدني وزيد صوالحي ما تعطوهم ليش؟ ولا واش قاب قاسم؟ يا ودي من بقاسم هذا السحنون وليد عمي اللي نكرهو في الدم. جابك ربي عليلو، جابك ربي. واش كاين زور؟ الخاتم اللي بعثه لي سيد احمد. سيد احمد يبعث خاتم؟ شوفي الزور، سيد احمد يبعث سناسل، يبعث سلوكه، les boîtes. تبعيني مليح، انت دوكا تطلقي راسك، وإلا جا الخاتم اللي كي تخيلي فيه نعيط لك انا نقول لك روحي ديه. Je te compte sur moi عليلو هكا. سبيتلي. خلاص روحي طلقي راسك. سي غير في سمعتي. شكون هذه الله يرحم باباك ولد عمي عليلو؟ اللي جات تدير خبز يابس. هلا وجهك كشير. لا مسلفو. وافقت لهم، حبوا يدوا لي الخاتم ديالي، c'est des voleurs. بصح ان شاء الله عليلو يجيبهولي، je me compte sur toi. مساء الخير عليكم. عليلو حساب لي سارق كي شتو. لا هو يبان سارق، انا كون جيت في بلاصتك خديجة ودخلت هذيك الدخلة نحسبو سارق. بصح قل لي هذا شكون؟ هذا وليد عمي سحنون رايح في القرنون. إيه بصح شوف والله غير مسرار شغل في الحقيقة ما يبان سارق. الله يسلمك خديجة. اختي خديجة وحمق على اختي التكاليه باش تفهم هذيك كلمة اختي. المهم حسبتها طحنا باش تعطيني طباسه كي ما صبتهاش مال ومن بعد نرجع يا خي. اي خلاص رجلي يا خديجة. صح تبقى على خير خويا عليلو. ودينا والله ما اخوك هذا اخوك. يا مسرار تايو تعطيني وجهك ندير بيك بايصار. انا مقبل خديجة تنويت منها ما نكذبش عليك. سحنون مسرار كي سحنون مسرار انا واش كاميليا جاوني شبي حوايج ولد عمي عليلو. Non, ça te va pas du tout, c'est laid. Et en plus, tonton Alilou, il va te tuer s'il te voit avec ses vêtements. Oui, على بالي بلي جاوني شبي. واش كاين فما؟ وشنا؟ يا او لبس لي حوايجي، راك تخرب في الخزانة راني نضر معاك، عباك بلي هذا التريكو غالي عليك. واش كاين ثما؟ شنو سمعت هذه؟ اسمع كاينه حاجة، نقول لك زوج كلمات ديرهم مليح في راسك. هذا التريكو تاع لاكيتيكو لابسو غريزمان من غريزمان سحنون. انا ماشي خوك. Tu sais tonton Alilou, en plus je lui ai dit que t'allais être furieux contre lui hein, mais il n'entend pas. سندباد تيكي معايا ولا contre عليا ما فهمتش انايا. Bon هذا حتمته الفاميليا خلاص بانت هكا، دوك ينحوزو من الدار ينحوزو من الدار ينحوزو من الدار. 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 정숙해 보이지만 شو صاير داير بالسكوتش بكا ما تخيلوا علينا انت وصاحبتك اللي رايحة في ليلة والذئب ورا الذئب. واش نتايا واش دايما تدخل ما بين الطفر واللحم؟ يا تسارة يا بالك نصفق لك في وجهك تحسبي شغل حلو لك العينتي بزاف على بالك. Tonton Alilou, t'as vraiment exagéré. تهضروا على l'Algérie كي عايشه فيها l'Algérie تهضري عليها. ما فهمتش انا ضك في هذه الدار وفي هذه الحياة، انا حياتي كفحت خلاص، انا حياتي بيت كي الناس ما عنديش في هذه الدار. ندم يحب يتزوج يحب يدير الدار. خديجة ولا لا لا ال social باباك من 80 ما طاولوش يعطيوني لي انايا. هاك شو باباك هو يعيط عمره طويل. الو oui وش سحنون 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 ولد عمي عليلو. ما فهمتش انا كيف عرفتني ضربك بموسيقى واعرة ليل ماشي normal. انا سحنون وريحة رجليك نعرفها وين تكون. صباح على خير. راك تشوف، هذا ماشي تاع تخوفو، هذا تاع طبعون بلاصة عالية. لا ماني طالقو. وش صاير داير بالسكوت ياسمين؟ هلا هنايا. واش كاين؟ هلا هنا رواح. وراهو الراش تاع سحنون فاميلتك هذا. ما على باليش، حنا كي نضنا الصباح ما صبناش. واش ما صتوش؟ سحنون ما صتوش؟ راكي شير هذه الحاجة ما فيها مانيش حاب نفرح بزاف. سناتو حوشي عليه بالك يكون منا ولا بلاصتو كوالو. ورا لا ورا لا ماني حاب نديفولي. راكي شير. يا يما يا يما، الحمد لله يا ربي، راني فرحان فوق، راني فرحان بزاف ياسمين، فرحة حياتي. يا عليلو فرحني، واش كاين؟ انا ماشي خوك، واش نقول لك؟ سحنون ولا لبلادو يزرع القرنون، خلاص تهنينا منه خديجة. سحنون؟ اه. حساب لي شي طوموبيل. راني رايحة، بقى على خير خويا عليلو. Matérialiste، فهميها بلي تي هي اختي. ياسمين فرحتيني اليوم، اطلبي واش راكي حابة، اللي هي يعني هنا. اللي هي؟ اللي هي. اما لا شري سلسلة تاع ذهب. طلبي اللي هي يعني نقول لك. إيه، سلسلة تاع ذهب. دوك نولي قولي لي واش راكي حابة هكا. سلسلة تاع ذهب. وش صاير؟ مدام عليلو جبت لك زوجك باش مساكين، والله لا البرد جبتهم هنايا عندنا. لا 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 لا. قلتوا علينا يا سيادي مرحبا. اقعدوا فمك ذاك نروح نشوف لكم بلاصة في الشومبره تاع ولد عمي عليلو ونجي، بالك وتتحركوا. معكم الشارة والنوبه. سلام عليكم مرحبا. سلام عليكم. سلام عليكم مرحبا. سلام عليكم. تفضل يا شيخ يا برزن الكلام، عطينا قصيدة بها توصف الغرام. تفضل يا شيخ يا برزن الكلام، عطينا قصيدة بها توصف الغرام. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توبسول فريشور لافاند، عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. قدم لكم هذا البرنامج برعاية رامي. مارغرين بونجور، أروع شعور لأحلى فطور. فهمت انا شقيتي روحك كاميليو، انا درت لي عليا. De rien tonton Alilou, tu le mérites bien. En plus, c'est mon resto préféré. À chaque fois que je mange ici, ça me fait voyager en Turquie. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı? Evet, yemekler. Çok güzel. Tonton, وش قلت? Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. آخر شطيرة من زبدة الرعي، لست الوحيد الذي يفكر بها. طاطا شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية، النمو، فيتامينات، بنا. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.